السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما كتشوفوا هذا الفيديو هذا غادي نزوق معكم هذا الصندوق هذا. نتوما كما كتشوفوا راني زوقته، صوبت هاد الدويدات هادو وبقات ليا وحده غادي نخدمها معكم ان شاء الله. هنايا في الفتحة كما كتشوفوا كنخدموا النص من هنا النص من هنا، ضروري باش كيجي الصندوق كامل. هنايا غادي نثبتوا الحرير ديالنا، غادي نجيو غير لهنايا للوسط. نثبتوا الحرير ديالنا عادي ماشي مشكل. هنايا من الفوق ما غاديش يبان، غيتغطى من بعد. غادي نجيو لهنايا غادي نحسبوا من هنايا 6 ديال العوينات، ها 1 ها 2 ها 3 ها 4 ها 5، ونديرو في السادسة. نطلعوا ليبره من هادي وغادي نلويو دابا على ليبره 22 مرة. نتوما فحال هكا وكنعاودو ندخلو ليبره. ها نتوما طلعنا الحرير من هنايا، غادي نهبطوه من هنايا. ما تبقاوش ديروا الحرير في نفس العوينة باش ما يتحلوش الدويدات من بعد. العوينة اللي دخلنا فيها المرة الاولى ما نعاودوش فيها المرة الثانية بحال هكا. هنايا الدويده اللي مورا هادي غادي نخليو بيناتهم جوج عوينات، الاولى وهاد الثانية غادي نخدموها في هادي، ولكن غنطلعوا ليبره من هادي اللي تحتها. نتوما فحال هكا غادي نهبطوا ليبره من هاد العوينة هادي اللي خدمنا فيها الاولى، وغادي نطلعوا دابا ليبره ديالنا من هادي. غادي نخليو جوج عوينات كما قلنا ونخدموا في الثالثة، وغادي نلويو 22 مرة. بحال هكا. هنايا غادي نهبطوا الحرير عاوتاني من العوينة اللي تحتها. وغادي نعاودو نفس العملية في الجهة الاخرى. غادي ندخلو ليبره في العوينة ديال هادي ديال الاولى كاع. بحال هكا غادي نخليو جوج عوينات، هادي خدمناها في هاد العوينة غادي نخليو هاد العوينات بجوج وغادي نخدمو في الثالثة بحال هكا، وغادي نلويو 22 مرة. نتوما فحال هكا. هنايا الحرير ديال هاد الدويده هادي دخلناه المرة الاولى في العوينة ديال هادي، هاد المرة هادي غندخلوها في العوينة اللي خدمنا فيها هادي. نتوما فحال هكا. وغادي نعاودو نفس العملية، غادي نخليو هنايا جوج عوينات ونخدمو في الثالثة، ونخليو هنا جوج عوينات ونخدمو في الثالثة، وكذلك الدويده الثالثة هنايا، حيت غيكون 1 2 3 من هنا، 1 2 3 من هنا، وهذه في الوسط. وصافي، هذه هي الدويده الاخيرة كما كتشوفوا هنايا. هذه هي الزواقه ديالنا، نتمنى تنال اعجابكم. واخا الصراحة اللون ديال الثوب ما كيبانش مع الضوء، المهم نتمنى يكون واضح. ومع السلامة، الفيديو اخر ان شاء الله، موديل جديد. وما تنساوش ال partage و j'aime وشي تعليق، وشكرا لكم بزاف.